كي درتو خواتاتي؟ كي بقيتو؟ مزيانين هانيين؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ مرحبا بكم في فيديو جديد معنا، اول vlog بتليفون جديد. فتخليو لنا مع تعاليقكم على كي جاكم. نشدكم حميد، راه عاد غادي نلوح الفيديو للناس. وين؟ اه. والله ما عندنا وجه، اريدك اريدك، والله لا خليك، هو يا حبيبي يا حبيبي اصاحبي، بحال عزيز عليا، ربي لا كتاكل لي قلبي يا الحبيبي، والله ما تنقدر نسمح بك. دابا عندي الشغالات، غنجي لك معايا الدرا وبيمو وماروخه وهيرنيت. راه بوطو ملاقي. الحبيب ويا الحبيب على وقت. بحال شي فلاح صغير. تنموت عليك، عندي ولادي عزيز كاملين، حدا بغى ياكل لي قلبي. لا لا، صافي وليتي كتفرق لا. بيناتهم. والله ما الا فرق، كنفرق بيناتهم، يفرق لي الصحاب. لاباس عليك. الصحاب تفرق لي، ما عنديش الفرق بينهم. انا عندي عزيزه فاطمة الزهراء. انا شوف انا طاير للسما تنزل الارض، زهير اللي عندي في قلبي كتكتك، كبيرة المعقله. عساكو كاملين ولادي. نمشيو نجيبو السخره. باركوا لي يا خواتاتي ويا هلياتي ويا صحاباتي. هو هذا نجيب السخره، هو هذا نجيب السخره، وحتى حاجة ما كاينه في الدار. المهم انتم تشوفوا شنو غناخدو، ضروري ناخدو شي حاجه. غنبارطاجيو معكم كلشي، غنشاركو معكم كلشي. بقاو معنا حباباتي، ما تمشيو فين. غتسولوني على ساره، ساره راني نعستها وخليتها رانيا غادي تقابلها لي. اصلا ما نتعطاش اختي. اللوز وحبه حلاوة والنافع والزنجلان، كل حاجة بوحدها. حاجة مسكينه. كنت ناوية اخوتي ندير اليوم نخمل انا وراجع مجموعين نعاونها. طرا ليا واحد المشكل اخوتي في التليفون، كنت غنحماق. حتى حاجة ما بغات تانستالا فيه، حتى حاجة ما بغات تشد بلاصتها. واحد العكوسات، واحد العكوسات نهار كامل. الا شفتوا حتى الفيديو ديال اللي غنحط لكم اليوم اللي هو البارح، ما حطينا لكمش بكري على حسب الظروف، ما ساليناش. خوتي شدي معايا زهره، هنا كاين اخواتاتي الزنجلان، فتحي معايا فتحي. كاين الزنجلان، اللوز، حبه حلاوة والنافع. هادشي غنهبطو نهبط غادي نطحنو كامل، ضروري ومؤكد خصني نهبط نطحن هادشي كامل. وغناخذ واحد الصخيره غنشاركها معكم. ما تمشيو فين اخواتاتي، ما تمشيو فين. فيه. وانت كنت شنو كتقولي له؟ نقول له حبيب. حبيبي، وخصك ديما تبقى تقول له حبيبي. هذاك الخيب مسكين، خوك هذاك زياد، بقيت تهلا في خوك وخيتك، ياك خيتك مسكينه تبقى تهلا فيها. نحمله. حملي خيك مسكين، هذاك خي صغير، ياك لما تهليتيش في خوك شكون فما تهلاي؟ عاد شافت الكاميرا باش كتهلاي فيه كنقولوا الحبيب. لا، يقولوا لي. هذه اول مرة اسمعها. سمعتي؟ غير تهلاي فيه وقولي. دابا راك زدتي جاكيطه. برت من راه كيجيو واقد غلط من هذوك، مالك؟ قلبت ما لقيتش. يلا دخلي زهيره، دخلي دخلي من البرد وما تجلسيش في البيت، غتفيقي اختك. جلسي في الصالون. يلا مشينا حميد. شنو هو؟ ثاني طيح. قال لك. هذاك راه مصروف ديال سيمانه اللي عاطيه. الله تعطيهم عمري نعطيهم. وريني شوف شحال عطاك، وريني. حل يدك، حل يدك، حل يدك. راه شوف عطاك درهم مطور. حل يدك، حل يدك، شوف شحال خليتي لي. خلى لي 3 دراهم وعطاها هي درهم. وزيد هذه درهم هي اللي كتعرف. هيا هي وياك. كي كطر عليها الشمع، شوفوا. شري بربع بكم شري. وما كيتحاملش هو وياها. رانيا واميره وسنة. شري. تعال ديالك. ديالك. تهلاي في خيك، خوك لا يغرك صاحبك. يلا زيد، يلا. مشينا يلا. انا شريت واحد الصابون مريح في المشية، شريته على حساب هاد الصخرة اللي كل ساعة انا غاده عندكم طيحوا. سير. طيح. حميد ووليداتو تفرقه ما غلباتو. غير شوية، غير ازيد غير شويه. الطوموبيلات اجي من هنا. لا اله الا الله. تعشات العشية خواتاتي. عندك الطوموبيل، نوض. قال لك لا. شوفوا با راه جا مع طوموبيلتو. با مازال شاده عين السيخ. اللي كابر في شي بلاصة والله عمرو ينساها يا خواتاتي، ثقوا بيا. دابا با ساكن في واد فاس وما كيحيدش من هنا، كل ساعة هو هنا، كل ساعة عنده واحد الخمار بحال خدام على شي حد. كله بوسيسي ماشي بوسيدي. يعطيكم الربح. هو با يقول لي ركبي معايا. دابا شنو ركب معاك ولا مع با؟ ممنوع ركبت. ياك اركب مع با. جمع ال piquet راه دارك. ايوا سيدي حامد. يلا تبارك الله عليكم الحباب. موتو دابا الليل. الليل اخوتي دابا نطلع بحالتنا نتقداو شي سويعات. شوف باش تعرف راسك عزيز. اول روتين بالتليفون جديد غيتحط في القناه. ان شاء الله يا لا ربي. تقول راك رخيص ولا في نتمنى لهم الله الخير يا ربي، وغادي ندوزو ان شاء الله نتقداو شي مسائل الدار. غتبقاو معنا إن وتابعونا شاء الله. الفيديو ان شاء الله. الله يكبر بك. المهم راه كنوجدوا واحد الفيديو زوين ان شاء الله تلقاوه في قناتي. يلا خوتي. ولكن هاد الكواليس غنشاركها معكم انا وحميد. قبلوا علينا. يلا دابا خوتي. غنركبوا غنمشيو. فاس واعرة بالليل يا حميد، فاس غزاله بالليل. مازال كيشعلوا. شوفوا هاد الورد واخا بلاستيك يا حميد زوين. غير واعر هذا كاع. والله غير كانت امي كتشري، كانت امي كتشري وكديرو في الصالون. غريش. كيحطوه في دابا هذا كتشري ماما هذا. والله ماشي بهذا، كتعرف داك الورد القديم اللي كيكون طويل. عرفت. فيه الخضوره. عرفت. فموعنات البلاستيك. خصني بحال هاد البواطات هادو، خاصني بحال هادو هما كبارين شوية، غندير فيهم العطريه باش في رمضان ما نبقاش نخرج هادوك اللي عندي في الكوزينة. ديال الجيش ما يخدمش. كنخرج غير هادو من هيك. بلاستيك. فهمتوني اخواتاتي؟ هاتي هاز ولا ديال شي الزبدة. كلشي كاين، كلشي ماشي كاين. كبير. دابا انا جاية على البانيويات. ها البانيويات. صورني حميد هاك شد. ها البانيويات. عرفت. شد حد شد تمام. ما شفت والو. مقادير بلا مشاكل. ها ما خصنا حتى مشاكل. تبارك الله عليكم خواتاتي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ دابا خواتاتي جينا غادي ناخذوا جوج بانيويات ان شاء الله تشوفونا شنو غنديروا بهم. فغناخذوا هذا اللون هذا اللي هو ابيض. شوفوا هو بانيو، هو بحال قصعه بحال، فهمتونا خواتاتي؟ غناخذ جوج، نقدروا نحتاجوهم بجوج اخواتاتي. غناخذ جوج وغنبدا بحالاتي. دابا خواتاتي راه قولوا جوج بويض. 8. تاخذي جوج بويض. اللون الابيض زوين، اي حاجة درتيها فيه كتبان، اي حاجة خلطتيها فيه كتبان. المهم ابقاو معنا حبيباتي، غنخلصوا هادو ونرجعوا معاكم. شوفوا كاع الزينات، كلشي هنا غزال، كلشي فن، كلشي فن. بغيت ندير هاد الطابيات في الكوزينة خواتاتي، الساعة كتفزق ليا الكوزينة بزاف، نبقى كل نهار نصبر. ناخدو رمايه، كنبغي ندير حريشه ولا شي حاجة كاع ما عندي الرمايه خواتاتي. ندير شي حريشه في داك الطاجين الجديد اللي خديت معاكم. ايوا خواتاتي هاد البرد غاد الماكل. تي جيت ناخد بواطات ديال البلاستيك حيت غنحتاجهم urgence. شوفوا هادو شحال كبارين، الله اكبر كبيرة، رحمه ربي واسعة وكثيره دنيا واخره. يا اختي واد فاس ولا كلهم مع اللهم بارك. ملي كتجي لهاد البلاصة د الماعن كتقولي تاخدي كلشي. ها نتوما خواتاتي ما شاء الله تبارك الرحمن. غنختار اللي غندي عاد نبارطاجي معاك. شريت وحده وتهرست نتايا المرايات. نقول لك الملايات. الملايات. حرام. كاشميرات هذوك ديال راه منهم ديال الناموسيه. ما ناخذ داكشي، ما ناخذوش دابا، تنفرشوا دويرتنا اللي في فاس. سي حميد غنشري لك واحد ال couvre اللي فيه ال fourrure. غنتفرر. بلاصة. غنتفرر ياك. بلاصه. ايوا الحمد لله. داكشي غادي عرفتي داكشي يكون متيول ومئدب ومئنتك وما كاين غير نقا. تجيني بديك السبرديله غير غيس من عين يخرجك من الباب. انا تنقول لك في هذا الفيديو انا هضرت معاك، ممنوع الغيس يدور عندي في داري اللي في بنسوده. اش يكون هذاك الساعة دايرين الدجاج في العربية، بقى يجي هذاك الساعة حسب الدجاج. وضروري وقال ندير مشروع ديال الدجاج. والله مزدي دايرو بالله ولا ما درتوش صاحبي مش عاقل عليك. الدجاج كاع الدجاج حنا كاع ما كيصدقنا. لا غادي نديرو انا تيصدق لي. كيصدق. انا تيصدق لي الدجاج والله الا كيصدق. ولا مات اللي بغيتيني نعد نبكي ونعد كي ديك المرة. ما كيقتلو لا الجوع هو اللي تيقتل الحاجة. والبرد حتى البرد تيقتل. غادي نغطيه وغادي نقاد الماء. عرفتي كي كتبان زماني؟ كتبان في الواقع. دابا المشاهدين راه كيشوفوك في الواقع ماشي في التليفون. انا بزاف والله الا احبابي احبابي زدتي نغزه. لما درت الدجاجات هنا هات ضروري ندير الدجاج، ندير الدجاج وندير شي جوج بيبيات ولا ثلاثة. ناخذ بوصية راه حامد. بوصية؟ عاد هو البارح قلبت نشري بوصية ما لقيتوش. شوف ها هو هذا زوين التغربيل ديال الطحينه حميد. هات كنبقى نقلب باش نغربل ما كنلقاش. هذا زوين وغنحتاجو. كاين دابا غير العجينة في رمضان. هذا مزيان، هذا زوين. شتي شحال مسيول ومقدم. مزيان. هذا كبير كبير بلاش، خذ غير هذاك مزيان ديال الطحين. شحال اختي هذا؟ اختي شحال؟ هذاك معوج، شوف شي واحد اخر. ماشي مشكل، ما عليكش. هذاك ولا كان. واش حديدو كيصدق؟ قالت لك لا. كيسدش كيسدش. انا نحزن ما نسدش. لا، اهم حاجة هاد الكويسات الغرض يديروا يجي. ديال الماء زمزم، عقبال ما نمشيو لداك غنديرو فيه الحليب والماء زهر. يديرهم في السميكه اختي، شي سكوتش لهادو، الله يسهل امرك. هما ثلاثة. حبه في حبه حميد، حيد لهم غاطيهم وديري وحده في وحده وهي غتسد لك، ما كاينلاش هاد السكوتش. حتى سكوتش يشتو. انا غادي نديرو بالسكوتش. شنو جمعنا حبيبي؟ هذا خاص هذا. خلاص. صافي. شحال ساليت. زوينة. ساليت انا وياك. ديال الدقيقة هذا. زوين زوين واحد. حميد على زوين. والله الا مخير بالله. داير بحال هذاك الهنود اللي كانوا كيشوفوا فيه في القمر. صافي يلا خبعوا خبعوا. واعر تا هو كاع يدخل. شنو شريتي لهم؟ دابا انا خدامين غير ما تيبانو الناس. شي هادو زوينين، كيغوتوا لك. سير سير، عاود عاود عاود، زوينه. ويلي مشى كبار وحنا هبال. صافي صافي، ولكن غيجمعوا الزغاب هادو. لا. كيجمعوا ما الزغاب. لا، ما كيجمعوش، صحابي منهم كاع، فهمت؟ ديرها لهم مفاجاة هادو. ويا زياد دابا هو كينا اخويا، يلا سي دابا زياد سميتها. اخواتاتي تقدينا اللي خاص. هانتوما خديت بواطه ديال بلاستيك، خديت رمايه، خديت جوج بانيوات بويض، طحنت داك المنسمات وصافي. وحميد شرا ميكا د ال poubelle. صافي هادشي اللي خدينا. وخديت البنات هاد Pringles، هادي كتعجبهم. صافي وحنا طالعين بحالنا. حميد اخواتاتي حميد مشى يطحن اللوز والزنجلان عند واحد الجزار، قال لك ديك الماكينة كاينه غير عند الجزار. ايوا يا خواتاتي حنا كنتسناو، الله يحفظكم لينا حبابي حتى نوصلوا. طحنتي؟ اه. اه برافو هذا راه عليك. تيقول له بودر. لا. لا تنضربك، تيقول له بودر. قلت لك قول له يطحنوا بودر. ايوا بودر قلت لك. ويلي. انا طحني لي غبرة، انت ديري لي بودر، لا ما كاينش بودر انت بودر. الله. عليك. ما شاء الله هانتوما. هذا كاوكاو، هذاك اللوز. هذا اللوز مطحون. هذا مطحون هذا. وهذا ها اللوز. ها اللوز. صافي جماعة هادشي طلعوا. اللوز. البنت راها بوحدها. ها اللوز. صافي. ماشي هذاك هو اللوز. يلا قادد هادشي، وداك الشيء اللي ما عارفين نديروها حامد. عرفت شحال عطنا. غنطلعوا كنطيروا مع البرد كيطير. غير شحال عطنا، عرفت هذاك البودر، هذاك الشيء الاخر اللي بودرت عليه.